اهلا بيكم في فيديو جديد. النهارده هنتكلم عن موضوع مهم، هو ازاي تعتني بصغار البادجي من اول ما البيضه هتفقس لحد ما الزغلول يوصل لسنه اللي انت تقدر تعزله ويقدر يعتمد على نفسه. يلا بينا نبدا، يلا بينا. اول نقطه هنتكلم عليها هو تعمل ايه اول ما تلاقي العصفوره ابتدت تبيض. اول ما العصفوره تبتدي تبيض ساعتك مش هتعمل اي حاجه خالص وما تتدخلش خالص. طيب ايه اللي ممكن نفرشه جوه العش وهي العصفوره بتبيض؟ مش هنفرش اي حاجه. المعلومات اللي انا بقول لك عليها ديت انا ماشي بيها بقالي فتره ومفيش اي مشكله بفضل الله، وزي ما انت شايف الزغاليل اللي فوق دي كلها طالعه من عندي وانا عازلها من عندي. طيب ادي عصفوره بنتايه هي كانت جوه ديت على ايه؟ على وش بيض، خلاص هتبيض. انا مش فارش العش باي حاجه، العش فيه تجويف العصفوره بتبيض فيه، وانا ما بفرش فيه نشاره ولا اي حاجه طول ما لسه مفيش زغاليل. خلي العش زي ما هو ونستنى العصفوره تبيض زي ما هي عايزه. ما بتدخلش في اي حاجه خالص وببتدي اسيب العصفوره براحتها تبيض براحتها. انا بشقر عليها بس كده، بتابع معاها، انما ما بفرش البياضه باي حاجه. طيب دي اول مرحله. المرحله الثانيه العصفوره ابتدت تبيض وهاضت. زي ما انت شايف برضو طول ما العصفوره بتبيض لحد ما تخلص البيض بتاعها انا ما بفرش البياضه باي حاجه، بفضل سايبها زي ما انت شايف هي بيضه جوه التجويف اللي احنا قلنا عليه، بتابع بس. طيب لو انت تقدر او عندك خلفيه عن الكشف عن البيض وتقدر تكشف عن البيض سليم ولا لا عن طريق الكشاف بتاع الموبايل، ممكن تكشف على البيض بعنايه شديده جدا وتشوف اذا كان مخصب ولا لا. طيب في الحاله ديت احنا خلاص سيبنا العصفوره باضت، خلصت بيض وراقده على البيض وابتدى البيض يفقس. ايه اللي انا اتدخل فيه؟ برضو مش هتدخل بالنسبه لفرش البياضه باي حاجه خالص، انما في الوقت دوت من اول ما العصفوره بتبيض بوقف اي محفزات بديها لها. يعني ايه بوقف محفزات؟ سواء بتدي محفزات صناعيه او طبيعيه زي الفلفل زي الجرجير زي البرسيم، دي محفزات على التزاوج ما ينفعش اديها خالص طول ما العصفوره بيضاء. اول ما يبتدي البيض يفقس هبتدي انا اوقف خضار خالص، لان الخضار ممكن يعمل لهم اسهال وممكن يموت الزغاليل. فانا هبتدي اوقف خضار لمده 10 ايام من سن الزغلول. يعني اول ما الزغلول يوصل سنه 10 ايام ابتدي احط خضار عادي، بس برضو بكميات قليله ومش على طول، ممكن مرتين في الاسبوع. وهدي بيض بالبقسماط يوم ويوم لا من اول ما العصافير البيض يبتدي يفقس عندي. طيب دي نقطه. تعال نشوف بقى هنعمل ايه في فرش البياضه. بعد ما اخر بيضه عندك تفقس ويوصل عمر الزغلول بتاعها ل5 ايام، يبقى كده كل البيض فقس. ساعتها بنبتدي نفرش البياضه بالنشاره. طيب بنفرش قد ايه نشاره وبنفرشها ازاي؟ تعالى اقول لك. انا البياضه ديت عندي فيها زغاليل وهبتدي اغير النشاره بتاعتها. تعالى نشوف هنعمل ايه معاهم. همسك الزغاليل بعنايه شديده وهنقلها عشان ابتدي اغير النشاره بتاعتي. اهو بالشكل ده. ادي النشاره بتاعتي اللي انا هغيرها. زي ما انت شايف خلاص النشاره ابتدت ايه تعمل كور كده، خلاص ده وقت تغييرها. طيب هفضي ديت وارجع لك اقول لك هنحط نشاره قد ايه. طيب انا دلوقتي نضفت النشاره القديمه وابتدي احط النشاره الجديده. احط قد ايه؟ هجيب شويه كده اهو احطهم وشويه تاني اهو، بس تحط اكتر من كده نشاره. لو في حاجه زي كده هضطر اشيلها طبعا، لان دي ممكن تعور الزغاليل، او اتاكد ان مفيش اي حاجه في النشاره. انا مره لقيت في النشاره مسمار، فطبعا لازم
نشيك عليها ان مفيش اي حاجه فيها وان هي كده زي الفل تمام. هبتدي اجيب الزغاليل برضو بعنايه شديده، هحطها تاني في العيش بتاعها. كده زي الفل، مية مية. النشارة تمام والزغاليل تمام. طبعا زي ما انت شايف رجليها بتفضل دايما نضيفة، مفيش اي حاجة في رجليها هتلاقيها وحشة، لان انت بتغير النشارة باستمرار. انا بغير النشارة دي كل قد ايه؟ بغير النشارة كل 5 ايام، لان احنا في الصيف. في الشتاء ممكن تغيرها ممكن كل اسبوع او 10 ايام. تمام. هبتدي ادخل تاني الزغاليل. مهمة كمان لازم نتكلم عنها ادام في زغاليل عندك، هي الاضاءة الليلية. ما ينفعش بالليل تطفي النور خالص وتضلمها، لان العصفور اول ما البيضة بتفقس الزغلول بيبتدي اول كام يوم بيبقى عايز اكل كل كام ساعة، فطبعا لازم بالليل يكون في اضاءة هادية علشان الام والاب يبتدوا يشوفوا ازاي ياكلوا الزغلول. العش ده زي ما انتم شايفين فيه فتحات دي اسمها فتحات تهوية، وفي نفس الوقت الفتحات دي بتساعد ان هي تدخل اضاءة بالليل. عشان كده بنقول ان العش ده افضل من العش الشعبي بكتير، سواء في الحجم او في نوع الخشب او في انه في باب من فوق وباب من الجنب. كل دوت بيفرق في العش. وطبعا ان هو الدرج بيبقى سهل تنظيفه، وبيبقى سهل ان انت تغير النشارة فيه، وسهل ان انت تفتحه وتشوف البيت، تكشف على البيت. كل ده بيسهل لك العش دوت حاجات كتير، غير العش الشعبي اللي احنا ما بننصحش ان انت تستخدمه خالص، اللي كل المحلات بتاعه الطيور بتستسهل ويدوا لك عش شعبي لو انت رايح تشتري عصافير. فطبعا هتقول له لا انا عايز عش بفتحات تهويه ويكون بدرج، ممكن درج بلاستيك او درج خشب، الاثنين كويسين. طيب الحاجه الثانيه ايه هي؟ طبعا هتفقد كل العشوش اللي عندك وهتشوف هتعمل ايه. برده العش دوت فيه زغاليل ومعاه تغيير النشاره جه. طلع الزغاليل تعرف ان الزغلول ده قرب يتفتم ولا لا. بص هتمسك الزغلول وتشوف تحت جناحه، طول ما انت شايف لسه اللحم باين تحت جناحه، لسه الريش ما كساش اللحم دوت، يبقى لسه العصفور دوت ما جاش ميعاد الفطام بتاعه. ده ببساطه شديده جدا. اول ما تلاقي الريش كسر تحت الجناح وانت مش شايف لحم خالص، ساعتها تاخد العصفور دوت وتعزله وانت مطمن وما تقلقش، ساعتها هيبقى قادر ان هو يعتمد على نفسه. انما العصفور دوت لسه اللحم باين تحت جناحه، وده دليل اللي هو لسه ما يتفتمش دلوقتي. طيب برضه هنعمل نفس الكلام، هنطلع العش وهنغير النشارة اللي فيه بنشارة جديدة. طيب عشان وقت الفيديو انت شفت موضوع تغيير النشارة وشفت ازاي بنحط نشارة جديدة وبنعمل ايه. طيب هندخل الزغاليل. هوريك الزغلول دلوقتي سنه قرب، سنه جاهز اللي هو يتفتح. برضه انت بتدخل الزغلول كده زي ما بقولك، بتبتدي تبص على رجليه، مفيش كور، مفيش حاجه مبهدله، زي الفل، مفيش اي مشكله فيه، ريشه متستف، هيطلع جميل وحاجه كويسه. ده ليه؟ ده عشان انت بتغير النشاره باستمرار، ما بتسيبهاش لحد ما تعمل بهدله في العيش. طول ما انت بتغير النشاره باستمرار هتلاقي العصفور زي الفل ومفيهوش اي مشكله. ابعد عن الحشرات وهتبعد عن كل الكلام دوت وهتبقى ماشي صح. قلت لك هوريك على زغلول جاهز اللي هو يتفتم دوت، سنه عدى ال 30 يوم. طبعا هو بيتفتم على سن 30 يوم البادجي الاسترالي. لو بصيت كده على جناحه هتلاقي الريش كسى كل اللحم
ومفيش لحم باين، تلاقي العصفور ده كده جاهز ان هو يتفتن، مفيش اي مشكله فيه، كده اعتمد على نفسه ويقدر ياكل لوحده. هعزله واحطه في المطار مع اخواته. طبعا وقت ما انا بعزل العصفور ببتدي اهتم ان انا احط اكل طري واحط بيض بالبقسماط عشان اساعد العصفور ان هو يتعود على الاكل لوحده وان هو يعتمد على نفسه. بكده يبقى احنا اتكلمنا عن كل حاجه تخص الصغار البادجي من اول ما البيضه تفقس لحد ما نعزله. ناخدهم كده سريعا، خطوات سريعه عشان تبقى عارف انت طلعت بايه من الفيديو دوت. اول حاجه ان انت توقف اي محفزات اول ما العصفوره تبيض، ولا محفزات طبيعيه ولا صناعيه. تاني حاجه الاضاءه الليليه، يهتم يكون في اضاءه ليليه عشان الام تعرف تغذي الصغار بتاعها. تالت حاجه الفرش البياضه بالنشاره بعد اخر بيضه ما تفقس ب5 ايام، نبتدي نفرش البياضه بالنشاره، وكل 5 ايام او كل اسبوع نغير النشاره ديت. وعرفنا ازاي هنغيرها في الفيديو ده. رابع حاجه ازاي تعزل الزغلول بتاعك بعد ما يوصل سنه 30 يوم. ساعتها انت هتبقى عارف لما الريش يغطي تحت الجناح، يبقى ده كده جاهز ان هو يتعزل ويعتمد على نفسه. في فتره الفأس البيض لحد ما تعزل الزغلول هتدي يوم ويوم لا او كل يومين بيض بالبقسماط، وفي اول 5 ايام من فأس البيضه هنوقف خضار. بقى دي خلاصه الفيديو والمعلومات اللي احنا قلناها في الفيديو. اتمنى تكون استفدت مني. يا ريت تعمل لي لايك واشتراك للقناه عشان نكبر وهنكبر بيكم باذن الله.